السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا فيديو جديدة رايحين نهضروا فيها على لوسون او. لوسون او يعني هذا الحرف اللي راكم تشوفوا فيه اللي هو لوسون الحرف او. ننطقوه او نقدروا نكتبوه بزوج طرق واحد اخرين. Donc le son O, on peut l'écrire de deux autres manières différentes à part la façon qu'on connaît tous, il y a la voyelle O. Donc bismillah ar-Rahman ar-Rahim. الحرف O هدايا اللي هو une voyelle parmi les 6 voyelles اللي تعرفنا عليهم la dernière fois. ننطقوه O. هذا تما كي نحطو في كلمة كيما راكم تشوفوا هنايا une moto. هاوليك مو يعني لا كونسون ديالي هادية راهي نقراها مو، ام قدام او نقراه مو، ما نقراهش ما نقراهش مي، ما نقراهش حتى حاجه واحده اخرى، نقراها مو. وهنا تو باسكو راهي لا فويال او قدام لا كونسون ديالي. دونك وهاد لي دو سون اللي رانا نشوفو فيهم هنايا اللي هما الا او والاو ا او تانيت نقراوهم او كيما راكم تشوفوا. دونك لو ا كي نحطو قدام الاو كون جاسامبل لي دو نجمع بين الا والاو هاد لي دو فويال كي راهم كيف كيف ننطق او. يعني ا او هذا ننطقها او، يعني الاو تاعي يساوي هاد الا او تانيت او، يعني هذا او هذا او وهذا تانيت سي ان او. لو او هاوليك لو او ا او نقراه تانيت او كون جو مي هاد لي 3 فويال بهذا الترتيب بيان سور. او ا قدام او هكذايا دو غوش ا دروات جو لي او. نورمالمون سي كلير هكذا. هنا تانيت ا مع او نقرا او. On va donner des exemples d'abord مع la lettre O كما قلنا une moto. قلنا هنايا نشوفوا une orange هذا لو سون ان. une autre vidéo ان شاء الله نهضروا على لو سون ان بثلاث طرق تاني اللي نكتبوهم. دونك قلت لكم هنايا راهو اورانج، هنايا رانا نشوفوا الاو في بدايه الكلمه دونك نقرا اورانج عادي. هنايا راهو في اخر الكلمه ان فيلو دراجه، ان فيلو دراجه. دونك اون موتو هاوليك في الوسط وفي الاخر اورانج بدينا به الكلمه، يعني الاو هدايا نقدروا نصيبوه au début au milieu et à la fin des mots. فوالا نروحوا ليكزامبل تاعنا لي زيكزامبل الاخرين تاع لو سون او اللي نكتبوه بالطريقه تاع ا زائد او. يعني ا زائد او يساوي الا او هذا يعطيني نقرا او. يعني كي نجمع ا مع الاو نكتب ا او يعطيني لو سون او نقراه او. يعني on va voir des exemples. voilà. donc كي نكتب باغ اكزومبل كيما راكم تشوفوا هنايا هاوليك اوتون يعني فصل الخريف، ولا نديروا لو ال ابوستروف هكذا نقراها لوتون الخريف. هاوليك بدينا به الكلمه مانيش نقرا ا ولا ا اوتون ولا نقراه اوتون نقراها او. راهو في بدايه الكلمه يعني الا راهو قدام الاو، ما يكون حتى حرف بيناتهم واحد اخر ولا، يعني الا يكون قدام الاو ننطقو او. اوتون هاوليك الاو العادي اللي شفناه ديجا انا نقراوه كيف كيف او. اوتون راهو au début du mot. voilà un autre exemple dauphin. donc dauphin comme vous voyez ici je lis دو كي شغل راني حطاتو قدامها او، كي شغل راني حطاتو قدامها هذا. دونك جو لي دو فان. هذه لا دوزيام سيلاب تاعي فان. البي اش هذا لو بي اش ننطقو اف. هذه سي اوتر شوز مي اشاك فوا نمد هكاك عفايس
ان شاء الله تشفاو عليهم، ماني نقولهم غابيدمون. يعني البي قدام الاش نقراه اف، كيما كي نقراو كي تشوفوا اون فارماسي باغ اكزومبل، تكونوا جايزين تشوفوا بلاكا مكتوب فارماسي، ديك فارماسي مكتوبه بالبي اش ماشي بالاف، يعني عادي من نطقوه اف. دونك دو فان، فوالا باش ما نخرجوش على السوجي تاعنا. دونك دو فان دي ا او، الا او تاعي هنا نطقتو او، دونك قدام لو دي اني نقراه دو عادي. ان اوتر اكزومبل كيف كيف شو سور، فوالا شو سور، هذه هنا كيف كيف نقراها شو، اني نقراها شو. فوالا انا نقرا شو باسكو سي اش نقراها كي شغل حرف الشين. نورمالمون ما نفهمش بالعربيه، مي بون هكذا باش نسيي نقرب لكم قد ما نقدر يعني المعلومه، نلحق لكم المعلومه. دونك شو سور سي اش ديالي راهو كي شو راهو قدامها او، الوغ راهو قدامها ا او، الا او هدايا ننطقو او كيما قلنا. دونك راني نقراه شو سور. فوالا نزيدو نشوفو ان اوتر اكزومبل اوتروش اللي هي النعامه. هذاك الطائر هذاك الكبير اللي هي النعامه. اوتروش هاي ليك هذه تاعنا راهي في الديبي دو مو، راهي في بدايه الكلمه، قريتها او عادي هكا. فوالا ان ديرنيير اكزومبل لوندو، هاوليك مع الاخر لوندو. فوالا كيف كيف نقراه دو باسكو الا او سي لو سون او عادي. فوالا اون فا باسي لل او ا او، نهاوليك. دونك او ا او يساوي او، او ا او هو الاو، كيف كيف كيما شفنا ا او هو او. فوالا دونك الاو ا او اللي هو لو او، on va donner des exemples. وني حنعطي لكم واحد المعلومه مع كي نكملوا هاد الامثله، نقول لكم في لا ديكتي كي ديروا الاملاء اللي هو لا ديكتي في المسيد ولا يعني ان كلاس، باش ما دير بوغ ايفيتي دي زيرور، باش تسيو تنقصوا على روحكم الاخطاء وين راكم رايحين تصيبوا لو او ا او باش ما تغلطوش. on va donner les exemples d'abord ومن بعد نشوفوا. دونك لو اللي هو الماء، فوالا او تكتب وحدها هكذا او عادي، لو هي الماء. عندنا باتو، هاوليك تو يعني التي كي راهو قدام او ا او راني نقراه تو، تي تاعي هاوليك راهو قدام او ا او نقراه تو، هاوليك هكذا. الوغ تي او ا او يساوي هكذا، هايليك c'est la même chose. tout c'est pareil. donc le EAE c'est un O. voilà هادو يتحفظوا، يعني هادو مع معلومات لازم تشفاو عليهم. فوالا باتو. هنايا un autre exemple oiseau الطائر، وازو كيف كيف هاوليك زو. لو اس تاعي هنا نقراه زد بيان سور باسكو il est entre deux voyelles. الاس كيكون بين دو فوايل، ياك نعرفوهم لي فوايل، هدرنا عليهم لا ديرنيير فوا، قلنا بلي كاين 6 لي فوايل اللي هما نعاودو نذكروهم معليش. عندنا لو ا كي نقرا الالفابي تاعي نقول ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا ال ام ان او بي كيو ار اس تي يو في دبليو اكس واي اي زد. عندنا 6 لي فوايل هامليك اللي قلنا نديرو بهم الصون، اللي باش نديرو بهم لي صون. دونك كي يكون الاس تاعي يكون واحد اس انتر دو فوايل نقراه زد، ماشي كيما هنايا شوسور كيما راكم تشوفوا كاين زوج لي اس، وكان درت اس واحد نقرا شوزور، كوم لازم ندير دو اس باش نقرا شوسور. كون لو اس تاعي يكون انتر دو فوايل يعني يكون في وسط زوج لي فوايل، الاس تاعي تقرا زد معليش. فوالا نزيدو نهضروا عليها اون بروشين فوا ان شاء الله. دونك هنايا دونك وازو كيف كيف ال او ا او تاعي كي يكون هكا مرتبين لي 3 فوايل تاعي محطوطين هكذا ديما نقراها او
ما فيهاش نقاش. يعني هذا او ما لازمش كامل تتلف لكم. يعني كي تكونوا تقراو اون فراز ان مو ان تكست نتلاقى مع او ا او ما قدام حرف هكذا ننطقها مباشره او ما عادي. يعني هاي لك ها نكون نقرا هنا نقول ماغ وشنو هذا نقول هذا بان سي ان او مارتو باردون مارتو فوالا ماغ ان مارتو المطرقه مارتو فوالا. دونك فوالا النقطه اللي كنت حابه نتكلم عليها هنايا في الليسون هذوما باش ما ديروش اخطاء في الاملاء تيفيتي وشي نقاط زعما هكا يروحوا لكم بوغيان. نعطيكم اون ايدي. دونك نقول لكم حاجه الاو هذايا والاو تاع الا او نصيبوه في البدايه في الوسط وفي الاخر تاع الكلمات. نقدروا نصيبوه بارتو في الكلمه. الا او كيف كيف هاوليك نقدروا نصيبوه في الديبي تاع الكلمه نقدروا نصيبوه في الوسط ونقدروا نصيبوه في الاخر. مالغري كو في الاخر ما كاش يعني كلمات بزاف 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 يعني مي كاين نصيبوه في اخر الكلمات هكذا. نصيبوه في الديبي في الوسط نورمال وفي الاخر. باغ كونطخ لو او ا او جامي اكو رايحين تصيبوه في الديبي تاع كلمه. جامي اكو رايحين تسمعوا كلمه تبدا بالاو اي رايحه تبدا بالاو ا او. تسمى يعني نهار تسمعوا املاء une dictée الشيخه تاع elle va vous dicter un mot يبدا بالاو. تسمعوا رايحين تخموا بامبير انتر هذا وهذا برك هذا جامي. دونك لو او ا او هذايا ما راكوش رايحين تصيبوه في بدايه الكلمه كامل ابار. كاين كلمه او هذه باينه راهي هكذا وكاين دي مو مركبين دي مو كومبوزي كيما او فورت. فوالا نكتبهم او فورت او دو في او دو في تانيت كي تكون او بلوريال وعندنا او بون تانيت. فوالا هاوليك فوالا لما وحدو نورمال او. عندنا او فورت لي زو فورت كي تكون او بلوريال في الجمع او دو في اي لي زو دو في كي تكون او بلوريال. او بون هذه سي اون كومون ان فرانس. فوالا هذا مكان شغل اون فيل مدينه في فرنسا. هادو هما الكلمات اللي تشوفوهم يبداو هكذا بالاو. في الباقي كامل كي تكون عندكم املاء ويمليو لكم الاو ا او جامي راكو رايحين تصيبوه كما قلت لكم في بدايه الكلمه. لا بلوبار دو طون راكو رايحين تصيبوه مع لافا كما راكو تشوفوا هكذايا. فوالا اي بيان سور لا ليكتور القراءه ثم القراءه ثم القراءه. قد ما تقراو قد ما لو سيرفو تاعكم يفا انغيستري هاد لي مو يشفع عليهم كيفاش مكتوبين يعودوا يجوكم سهلين باذن الله. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من لا فيديو تاع اليوم. لا بروشين فوا ان شاء الله نزيدو نديرو دوطخ سون. مازالنا نديرو لو سون اون بطرقه الثلاث. نديرو لو سون او مع لو سون و لي سون ان تانيت ان شاء الله. قبل ما نبداو ان شاء الله بالمراجعه لاصحاب الباك جو في اسيي دو فيغ اون دو فيديو ولا يعني باش نكملوهم رابيدمون. يكونوا عندنا دو فيديو نجمع فيهم كلش باش نقدر ان شاء الله نبدا المراجعه تاع اصحاب الباك ان شاء الله. جو في فواغ شنو هما لي لوسون اللي فيهم دي لاكون نشوف فيهم تسمى واش راهم يهضروا عليهم زعما اليوم جايينهم صعاب ولا ان شاء الله ونديروا عليهم دي بتيت ريفيزيون باذن الله الا كتب ربي ان شاء الله. فوالا الوغ نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله. نترككم في رعايه الله وحفظه. سلام.